منين كتلقى الناس كتكلم على الكره وانت معاهم ما فاهمش، ولكن كتبغي تركب على الموجه. هادشي اللي وقع للسيمو البرلماني ديال القصر، كيناقش الامور ديال المنتخب المغربي وكيفاش حتى ما غاديش نربحوا كاس افريقيا اللي منظمة في بلادنا. الان خصنا نامنوا بالقضاء والقدر، نامنوا به. اليوم شنو وقع؟ البرازيل فقدت هي المحتضنه، فقدت الكاس اللي كانت. مصر فقدته. بلانتيني من اشهر الشاب اللي واحد النبات اللي احنا الامل ديالنا عليه وعلى الامثال ديالو، نجيب ساعة مع المتشائمين مش معاهم اللي ما عنده ضمير الوطن. نحن نشد بالنواجذ ديالنا على هذا الفريق وكنطلب منكم تحافظوا عليه. دابا وقع فيه ما يوقع. سمعت على ان كاين ديك الدراري وقع فيهم شي حاجة، كاين اللي مسكين تصاب بالاحباط. انا في قصر كبر السيد عيشه في اصابه السجدة الاولانية مسكين ومشات الروح ديالو، مات.